What special things you notice about the Sudanese? Food. I never seen it before. That's the best one. وحلوة. يعني ما في أي مساعدات من السفارة هنا بالنسبة للطلبة السودانيين اللي بيدرسوا في بريطانيا؟ كان اي زول قدم او السيادتي محمد عبد العزيز. نعم. امين عبد الحسين. طهروا 36 بيت في الفترة من 12 ظهر ل 7 مساء، وجابوا دايات من كل القرى المجاورة، لأنه طلعت إشاعة أنه طلبة الطب جايبين فرقة بتاعت بوليس معاهم وحيمنعوا الناس يختنوا البنات.